سلام عليكم. عايز تدي موبايل لاولادك بس خايف يتفرجوا على حاجات مش المفروض يتفرجوا عليها، او يفتحوا لينكات بالغلط تضرهم، او يقعدوا على الموبايل وقت طويل اكتر من المفروض. دي تخوفات وتساؤلات جات لي كتير، فانا قعدت ادور كتير لغايه لما لقيت برنامج هيحل لنا كل المشاكل دي. هنقدر ندي الموبايلات لاولادنا واحنا مطمنين ان هم مش هيقدروا يفتحوا لينكات غلط، مش هيقدروا يشوفوا حاجات مش المفروض يشوفوها، مش هيقدروا يفتحوا برامج احنا مش عايزينهم يفتحوها، ولا يقدروا يفتحوا البرامج لفترة أطول من اللي احنا محددينها. برنامج هيدينا حماية وتحكم، والجميل اللي فيه كمان إن هو بيشتغل على جميع أنواع الأجهزة، أندرويد وويندوز وآي أو إس وماك، يعني كمان تقدر تتحكم منه في لابات أولادك. نقسم الفيديو نصين. النص الأول هنشتغل بالبرنامج بالخواص الفري بس، اللي هي كافية جدا إن هي تعمل اللي احنا عايزين نعمله، والنص التاني هنشترك في النسخة المدفوعة ونشوف المميزات المدفوعة اللي فيه. البرنامج اسمه كاسبرسكي سيف كيدز. يلا بينا نشوف. الموبايل ده هو اللي هيبقى عليه الفيرجن بتاع الآباء، الموبايل ده هيبقى عليه الفيرجن بتاع الأولاد. نفتح البرنامج، accept. هنا بيقول لنا آباء ولا أولاد. آباء. نعمل أكاونت جديد ولا احنا عندنا أكاونت أصلا؟ نعمل أكاونت جديد، نختار اللغة، بس agree، create account. عايزنا نعمل كود continue. كده احنا عملنا أكاونت. بيقول اد اسم الطفل، اخترنا صورة وضفنا الاسم سنة الميلاد. نخش بقى على الأكاونت اللي احنا عملناه. بيقول الاكونت ده هيستخدم اني ديفايس، ممكن نحط اكتر من ديفايس عادي. نقول له اندرويد، ادانا لينك للاندرويد، ناخد اللينك كوبي ونبعته بقى للموبايل التاني. نروح بقى للموبايل التاني، انا بعت اللينك اهوت، نفتحه بن نكس جو. هنا هو عاد شويه موافقات عشان البرنامج يقدر يتحكم في الموبايل. هنا بيقول خلي بالك ان البرنامج هيبقى عنده تحكم في كل الداتا. اوكي، ننزل بقى كل حاجه نعملها له. هنا بيقول لي انت ممكن تغير الاعدادات من موبايل الوالدين. احنا كده على الموبايل ده خلاص نزلنا الفيرجن بتاع اولياء الامور، وعلى الموبايل ده نزلنا الفيرجن بتاع الاولاد. دلوقتي احنا من ابلكيشن هنا نقدر نتحكم الموبايل ده يقدر يفتح ايه وما يفتحش ايه، ويقدر يفتحه وقت قد ايه. خش على سيتنج، ديفايس يوز، ده الموبايل اهو، خش عليه. هنا ديفايس مونيتورنج هيراقب الموبايل التاني، يراقب هو بيشتغل بيعمل ايه وبيقعد وقت قد ايه. وقدامنا بقى اختيارات، الاختيار الاخير ده يعني معنى كده ان الموبايل التاني ده يشتغل اي وقت براحته. الاختيار التاني ده احنا هنحدد للموبايل ده وقت، مجرد الوقت ده ما يخلص هو هيبعت رسالة للطفل ان الوقت خلص، بس مش هيمنعه ان هو يعمل حاجة. لو اخترنا ده بقى بلوك ديفايس، هنا بقى لو الوقت اللي احنا محددين له الموبايل بتاع الطفل خلص هيعمل بلوك للموبايل، هيقفل كل حاجة الا ان هو يعمل اتصال او يفتح برامج احنا نحددها له. هنعمل بلوك ديفايس، نختار هنا ده الوقت، ماندي مثلا 3 ساعات، يبقى هو يوم الاثنين ده عنده 3 ساعات. ونختار بقى الاوقات اللي احنا عايزينها، كل يوم نخش نختار وقت معين، او هنا ويك داي
ساعتين سيف. كده بقت كل ايام ساعتين ما عدا السبت والحد، نخش عليهم برضو ويكند. نخليهم ساعتين برضو سيف. كده بقت كل ايام ساعتين، او ممكن نخش نغير اي يوم براحتنا. كده احنا حددنا الموبايل يفضل مفتوح ساعتين. بعد الساعتين ايه اللي هيحصل؟ بلوك ديفايس، هيقفل كل الابلكيشن اللي على الموبايل، هيسيبه يعمل اتصال بس، والابلكيشن اللي احنا هنختارها له من هنا كول، ونختار اي برنامج احنا عايزينه. يعني مثلا فرضنا نختار يوتيوب مثلا. كده هو بعد ما يخلص ساعتين مش هيقدر يفتح اي برنامج غير الثلاثه دول. وبعد كده نقدر نمسحه. تعالوا بقى نشوف الموبايل وهو مقفول بيبقى عامل ازاي. يعني هنا الموبايل اهو شغال، كل الابلكيشن شغال عادي، يقدر يفتح اي حاجه. هنعمل بلوك ديفايس من يوم الاثنين. اختار دقيقه، نعمل سيف موبايل. عمل لوك للموبايل، مش هيقدر يفتح اي ابلكيشن غير الابلكيشن ده، عشان ده احنا سايبينه له مفتوح، سايبينه له مفتوح هنا اهو، ويقدر يعمل كول. حتى مش قادر يخش يتفرج على الصور اللي جوه الجهاز. طب احنا عملنا لكم، عايزين نلغيه، نخش نغير الوقت، او من هنا نلغي اللوك. فتح الموبايل اهو. نرجع نخش على الاب. من هنا هنقدر نحدد له الابلكيشن ممكن يفتحها مدة قد ايه، او ممكن يفتحها ولا ما يفتحهاش. في هنا كاتيجوري، يعني ده البراوزر ده اللي هو كل البراوزر، الكروم بقى والايدج والفايرفوكس. الكوميونيكيشن زي الواتساب والتليجرام، الايميل، الاديوكيشن، برامج الاديوكيشن، برامج التعليم، برامج الجيمز، برامج المالتي ميديا، برامج الشوبينج، برامج السوشيال نتورك زي الفيسبوك واليوتيوب. اي كاتيجوري من دول هنخش عليهم allow ولا بلوك. طيب هنا نقدر نعمل allow وبلوك بس. في بقى ابلكيشن انا عايزه يشتغل عليه وقت معين وبعد كده يقفل. هننزل بقى تحت ونخش على apps ونحدد الابلكيشن، ندوس بلس، ناخد مثلا يوتيوب ونقول له limited by time، وقت محدد. ممكن نخش هنا مثلا نقول له دقيقة، نخش هنا حددت له دقيقة في الويك دايز في أيام الأسبوع وفي الويك إند. خلي بالك إن الويك إند في البرنامج ده سبت وحد. سيف، ده اليوتيوب. نعمل أوكي سيف. نيجي بقى نفتح اليوتيوب هنا. قد إيه؟ اليوتيوب فضل شغال لمدة دقيقة وبعد كده جاب له الرسالة دي، مش هيقدر يفتحه تاني. نقفله أهو. نيجي نفتح تاني بلوك. طب عايزينه يقعد شوية كمان، نقدر نخش ونغير الليميت أو نعمل ألاو. تعالوا نغير الليميت كده. هقفل. اهو فتح عادي. بعد 5 دقايق هيبلوك. كده انا اقدر اخش على الابس ومن الكاتيجوري اقفل كاتيجوري كامله، يعني اقفل البراوزر كله او اقفل الاونلاين شوبينج كله او السوشيال ميديا كلها، او انزل تحت اختار ابلكيشن واحدد له تايم معين. نخرج بقى من الابلكيشن، نخش على الانترنت. هنا بقول له مونيتور الانترنت الويب، سواء بقى كروم او فايرفوكس او غيره. وسيف سيرش، يعني لما يعمل سيرش ما يطلعلوش حاجه مش للاطفال. وسيف سيرش اون يوتيوب. هنخش على الكاتيجوري. هنا بيقول لنا هو لما يفتح الويب يقدر يخش على ايه وما يقدرش يخش على ايه.
مواقع المراهقين ما يقدرش يخش عليها. السوفت وير والاوديو والفيديو دي فيها اليوتيوب ويقدر يخش عليها. الكحول ما يقدرش. فاحنا ممكن نخش على اي واحده من دول ونعمل لها سماح، ولا يديله رساله، ولا يقفلها خالص. ده من خلال الكاتيجوري. ممكن ننزل تحت ونقول له بلوك اول ويب سايت ما عدا، ونحط الويب اللي احنا عايزين نفتحها بس من هنا. يعني دلوقتي من الديفايس يوز نقدر نحدد له وقت يستخدم فيه الموبايل ككل. من الابس هنحدد لكل برنامج وقت معين، وايه البرامج اللي ينفع يفتحها وايه البرامج اللي ما ينفعش يفتحها. والانترنت هنحدد هو يقدر يخش على موقع ايه وما يقدرش يخش على موقع ايه. الابس في النقطه دي بتعتمد على السن. كل برنامج بيبقى ليه سن معين. طب بص كده تحت، لو دخلنا على ابس واخترنا يوتيوب هتلاقي هنا كاتب 12. يعني لو اقل من 12 ما يقدرش يفتح اليوتيوب. فانا رايي نخليها مقفوله ونشتغل احنا مانيوال افضل. خلي بالك لو هتقفل برامج زي فيسبوك او التليجرام او الواتساب او اليوتيوب لازم تقفل الموقع بتاعها من هنا، عشان انت ممكن تكون قافل الابلكيشن فهو يخش من المتصفح. ممكن تنزل تحت وتقفل الكاتيجوري كلها. ولو دخلنا هنا الديتيلز بتاع هو بيعمل ايه على الموبايل دي برده في الاكونت مفتوح، وايه الابلكيشن اللي بيستخدمه وقت قد ايه دي في الابلكيشن مدفوع. وهنا التقارير برده عشان تفتحها لازم في الاكونت المدفوع. هو الاكونت اللي مش مدفوع الفري كافي ان احنا نمنع ونقفل ونعمل اللي احنا عايزينه. في شويه حاجات اوبشن في الاكونت المدفوع خلينا نجربها. هم هنا عاملين خصم كبير جدا، خصم 74%، 133 في السنه، وده خصم ممتاز ممتاز ممتاز، يا ريت تلحقوه. وكده خلاص تم الدفع وبقينا دلوقتي على الاكونت المدفوع. ليت ستارت كده التاب بتاعت اللوكيشن اتفتحت. ان اللوكيشن مقفول نفتحه سيتنج لوكيشن مونيتور. هنا بيقول لنا اد الاود اريا، يعني هنحدد مكان. المكان ده لو خرج منه يدينا انذار يقول لنا خرج بره المنطقه اللي تحددها له. كده انا حددت له منطقه. الايام بقى ايه؟ الايام والساعات اللي هو موجود يبقى المفروض يبقى موجود في المنطقه دي ايه؟ هو متحدد هنا من 9 ل 6. كده هو لو خرج بره المنطقه دي هيديني انذار او هيبعت لي رساله. ده اللوكيشن ونقدر نتتبعه في اي وقت. اهو بيقول لنا هو دلوقتي موجود هنا. ده كده اللوكيشن، نقدر في اي وقت نفتح الموبايل نعرف الموبايل بتاع ابننا فين. لو هو بقى معاه في المدرسه هيبان ان هو في المدرسه، في اي مكان هيبان ان هو فيه. والديتيلز هنا كلها ظهرت اهي. الابلكيشن يوتيوب ولا تليجرام كروم سيول، لكل الابلكيشن اللي هو اشتغل عليها. لو عايزين نشوف هو دخل على موقع ايه خش على شيلد ويب، جو تو ويب، هيفتح لنا ويب سايت. الويب سايت هيبان عليه كل المواقع اللي هو دخل عليها. خش على الريبورت. الريبورتات بقى هنا هنقدر نفتحها عادي. وفي حاجة كمان هنيجي على موبايل الطفل هنا وهنجرب نفتح التليجرام مقفول. هنا بس بيقول لك ايه؟ بيقول لك اسك فور بيرميشن، ان هو هيبعت لك ريكويست ان هو يفتح التليجرام. هدوس عليه. بص بان هنا على طول شيلد ريكويست. ودخلنا allow ولا deny؟ allow. نقدر بقى هو هنا كده فتح معاه عادي جدا. وتعالوا بقى نخش على الابلكيشن. هيبان هنا اهو كل الريكوستات هنا allow، ولو في deny هيبان هنا deny. وهنا في الموبايل بتاع الوالدين في حاجة اسمها alerts. لو بصينا فيها هتلاقيه بقى هو طلب يفتح التليجرام، اليوتيوب خلص، بيديك رسائل بكل حاجة بتحصل. هل الطفل يقدر يشيل البرنامج ده؟ ما يقدرش يعمل فيه أي حاجة. خش كده أنا انستول، عايز الباسورد. تيرن اوف، عايز الباسورد. أي حاجة هيحاول يعملها هيبقى عايز الباسورد. لو فكر يخش في السيتنج بتاع الموبايل ويحاول يشيل الابلكيشن أو حتى يفضيه كأنه هيبتدي من الأول، كله هيترفض وهيقول له أنا محتاج الباسورد. لو رجعنا لموبايل الوالدين خلينا على الابس. في هنا سيتنج
دي السيتنج بتاع الموبايل ده، ممكن نقفلها خالص من هنا اصلا. كده هو مش هيقدر يفتح السيتنج بتاع الموبايل. طب نشوف كده. مقفول، معرفناش نخش على السيتنج. لو دخلنا هنا هنلاقي ان هو بعت ريكوست اهو. عشان يفتح سيتنج هنقول له deny. فتحنا الابلكيشن ريبلايد اهو، تليجرام allowed وسيتنج نوت allowed. معرفش يخش على السيتنج وبعت لنا ريكوست وقلنا له. من الحاجات الجميله اللي اتضافت في الاكونت المدفوع ان انت تقدر مثلا تخلي ابنك ما يقدرش يستخدم الموبايل بعد الساعه 10 بالليل. يعني بعد 10 بالليل يبقى بلوك، وقت المدرسه مثلا يبقى بلوك، ما يقدرش يعمل حاجه عليه غير ان هو يعمل كول ويفتح البرامج اللي انت سامحها له. نخش على تشينج تايم ليميت، نعمل بلوك، نخش على ديفايس يوزج تايم، نخش مثلا على ويك داي ونختار سكادجول. هنا هي في الاكونت اللي مش مدفوع تبقى مقفوله، الاكونت مدفوع نقدر نفتحها. نخش نحدد وقت من الساعه 10 بالليل لغايه الساعه 8 نكست داي. دوس اوكي سيف. كده هو مش هيقدر يفتح اي حاجه على الموبايل بتاعه من الساعه 10 مساء لغايه 8 صباحا. ممكن نعمل الكلام برضو في الويك اند نفس الكلام. لو رجعنا نخلي بالنا ان يوتيوب هيستوري دي خاصه لو فتح اليوتيوب من الويب سايت من البراوزر مش من الابلكيشن. البرنامج مفيد جدا ومهم، انصحك تنزله على كل الموبايلات بتاعه الاولاد عشان على الاقل ما فيش حد منهم يفتح لينك بالغلط يبقى فيه حاجه تضره. ولو انت موبايلك بيستخدمه الاولاد وعايز تحمي موبايلك برضو ممكن تنزل النسخه بتاعه الوالدين على لابتوب او بي سي ومنها تتحكم على كل الموبايلات. وممكن تستخدمه مع نفسك برضو، بحيث ان انت مثلا تقفل على نفسك السوشيال ميديا مثلا بعد الساعه 11 بالليل. فبعد الساعه 11 بالليل يبقى معاك الموبايل بس ما تقدرش تفتح عليه اي سوشيال ميديا. وكده يبقى خلصنا الفيديو النهارده. اتمنى يكون عجبكم واشوفكم في الفيديوهات القادمه. مع السلامه.